محمد يلا عشان عندنا مشوار دلوقتي. ثواني بس ثواني بعمل حاجة بس. بتعمل ايه؟ بسحب بس حساب بنت، كانت مضايقاني كده هسحبه بس. يا ابني انت وراك السكه دي مخبط لها كل شويه تختارك حساب بنت تاخد الصور بتاعتها. يعني انت مش مراعي ان انت عندك اخوات بنات برضه، وربنا برضه قال كما تدين تدين. اما اصلا بعدين يعني اخواتي عمرهم ما بيعملوا كده، اخواتي محترمين. بعدين يعني انا هاكرز وسايبر سكيورتي، يعني محدش يقدر يعمل معايا حاجة، فريح بقى. طب بص بقى انا هحكي لك حاجه. بص يا محمد، انت بتقول انا مش خايف من حاجه كمنصب او اي حاجه، لكن انت مش خايف من ربنا فيما بعد. ربنا سبحانه وتعالى قال لك كما تدين تدين. يعني انت سواء اخترقت حساب اي حد او خدت صوره اي حد من على اللاب ده، ربنا سبحانه وتعالى هيترد فيك فيما بعد. فما تعملش حاجه يا محمد ترجع تندم عليها، لان هتندم فعلا والندم مش بيفيد. السلام عليكم. وكل اللي فات ده كان شرح عن اللي بيحصل الايام دي او قبل الايام دي، تمام. وكل الكلام ده كله بيحصل فعلا، تمام. وفي ناس عندها خبره في الهاكرز، تمام. كان ممكن يستغلوهم في الهاكر الاخلاقي والكلام ده كله، او السايبر سيكيورتي او امن المعلومات، اوكي. لكن الشباب دلوقتي بيستغلوا، بيلاقوا مصدر سهل منه انك تجيب منه فلوس. لكن ده غلط خالص، انت كده بتأذي ناس، انت بتأذي كده بنت، انت بتأذي كتير كتير. يعني يجي مثلا شاب، تمام، يكلم واحده ويستغلها، اوكي. يسحب مثلا الداتا بتاعتها او الصور او اي ملفات اي بي كي زي اي بي، اي ملفات عامه، تمام. وبيبدا بقى يستغلها بفلوس، يقول لها مثلا لو ما بعتيش كذا هبقى كذا، والكلام ده كله الكلام العبيط عامه، اوكي. لكن نخلي بالنا، تمام، لان الموضوع ده انتشر جدا جدا جدا، تمام. نخلي بالنا ازاي؟ انك مثلا ما تخشش في اي علاقات وخلاص، ولد او بنت، تمام. ثانيا ما تبعتش اي حاجه وخلاص، ما تخشش على اي لينك وخلاص، تمام. ما تنزلش اي ملف وخلاص. مش واحد صاحبك مثلا يكلمك يقول لك جايب لك مثلا ايه، جايب لك موقع تكسب منه فلوس والكلام ده كله، لا. كده هو بينصب عليك. بينصب عليك ازاي؟ هو مثلا لما يبعت لك التطبيق، انت بتاخد التطبيق بتقول ايه، هكسب منه فلوس وابقى غني بقى والكلام العبيط دوت. لكن غير كده خالص، انت كده بتدمر نفسك. ليه؟ لانك انت بتخش على تطبيق مثلا، تمام، او بتخش على رابط اي ما يكون عامه، ده فيروس، تمام. ده بيكون رابط ملغم او تطبيق ملغم. بعد ما بتخش على التطبيق بيعمل ايه؟ بيحصل اكسس على موبايلك كاملا عامه، تمام. كل الحاجه الداتا بتاعتك بصور بفيديوهات بصوتيات باي حاجه في الموبايل بتروح لمين؟ بتروح للهاكرز دوت. اللي عامل ايه؟ اللي ناشئ التطبيق دوت او اللي ناشئ الرابط، تمام. بيكون ملغمه عامه، بيحط فيه فيروس بيسحب منك الداتا. فانت بلاش تخش على اي رابط او تطبيق، تمام، لانك هتندم فعلا، تمام. والندم طبعا ملوش زي ما مثيل. قال اخويا محمد، يا ريت البنت تحافظ على نفسها لغايه ما يجيلك ابن حلال لحد باب البيت، وما تبعتش صورك لحد، لان ده فيما بعد الولد بيتلزق بالحاجه دي، وانت ممكن تضيعي سمعتك وسمعه اهلك بسبب الحاجه اللي انت بتعمليها دي. فيا ريت يعني نحافظ على نفسنا وما تبعتش اي حاجه لحد. والولد اللي بيبتز البنت عامة ده بيحصل فيك فيما بعد، سواء بنتك او مراتك او اختك او اي حد عامة عندك لا. تمام، فيا ريت تذكر قول النبي عليه الصلاه والسلام، قال لك كما تدين تدين. فيا ريت يعني ما تعملش الحاجه دي، لان هترجع تندم ندم عمرك وهتقول يا ريتني، لكن ساعتها الندم. وبكده نكون وصلنا نهاية الفيديو، وإن شاء الله هتستفادوا من الفيديو، تمام. وشيروا الفيديو، تمام، عشان الكل يستفاد. وتخلوا بالكم، تمام، لأن الموضوع بدأ ينتشر، تمام. فلازم نخلي بالنا، تمام، ونخلي بالنا من أولادنا وبناتنا، تمام. وإن شاء الله كل جاي خير، والسلام عليكم.